السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حكيم، وأهلا وسهلا بكم في بيتكم مجلس الحكمة، مع سلسلة المواعظ والحكم والقصص المستوحاة من القرآن الكريم وأحاديث حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم، كي نأخذ العبر والدروس لأبنائنا وشبابنا الذين ضاعت قلوبهم وتاهت مع زحام الزمان، فإن صلاح أبنائنا يبدأ بتنشئتهم على نصائح القرآن ومحبة النبي صلى الله عليه وسلم. نقدم لكم يوميا قصصا وحكما لنوسع معا دائرة النور في مجلس الحكمة، وابتغاء للآخرة لا الدنيا. نقول كما قال الحق في كتابه: قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. هدانا الله وإياكم ورزقنا الثبات على الصراط المستقيم. كان هنالك صحابي لا يحبه أحد ولا يأبه به أحد ولا يهتم به أحد، ولكن أحبه نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم، وكان عند الله ذو منزلة رفيعة. فمن هو يا ترى؟ تعالوا أقص عليكم القصة فيها عبرة وحكمة. كان في المدينة المنورة صحابي جليل، كان رجلا فقيرا قصير القامة، تتخاطفه الأبصار فلا تتوقف عنده، دميم الخلقة، جاف الملامح، داكن البشرة، ليس له نسب عريق ولا مال ولا جاه بين الناس، وكان كثير من الناس يزهدون فيه ولا يعطونه اهتماما. كان اسمه جليبيب رضي الله عنه. وفي يوم من الأيام التقى به النبي صلى الله عليه وسلم وسأله: يا جليبيب، ألا تتزوج؟ ومن يزوجني يا رسول الله؟ إنك تجدني كاسدا لا رغبة لأحد في. فرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم قائلا: ولكنك عند الله لست بكاسد. ثم ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى رجل من الأنصار وخطب منه ابنته، فظن الرجل أن النبي يطلبها لنفسه ورحب بذلك، لكن النبي أوضح له أنه يخطبها لجليبيب. استأذن الرجل زوجته، فرفضت الأم في بداية الأمر، ولكن الفتاة لما سمعت ذلك من داخل بيتها خرجت وقالت لأبويها: أتردون على رسول الله أمره؟ ادفعوني إلى رسول الله فإنه لن يضيعني. فزوجها النبي صلى الله عليه وسلم لجليبيب، ودعا لها قائلا: اللهم صب عليها الخير صبا، ولا تجعل عيشها كدا كدا. ولم تمض فترة طويلة حتى خرج جليبيب مع جيش المسلمين في إحدى الغزوات، وبعد انتهاء المعركة بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يتفقد الشهداء، وسأل أصحابه: هل تفقدون من أحد؟ قالوا: نفقد فلانا وفلانا. فسألهم مرة أخرى: هل تفقدون من أحد؟ قالوا: نفقد فلانا وفلانا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ولكني أفقد جليبيبا، فأطلبوه. بحث الصحابة عنه في ساحة المعركة، فوجدوه ملقى بجانب 7 من المشركين، قتلهم ثم قتلوه. فأقبل النبي صلى الله عليه وسلم ووقف عليه، ثم رفعه بين يديه وقال: قتلوا 7 ثم قتلوه، هذا مني وأنا منه، هذا مني وأنا منه. تنتهي قصة جليبيب لتجسد لنا أعظم حكمة للعدالة الإنسانية والتقوى. فالموازين عند الله لا تقاس بالأموال ولا بالأنساب ولا بالجمال، بل بالتقوى، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وكما أكد النبي صلى الله عليه وسلم في خطبته: لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، إلا بالتقوى.
لقد كان جليبيب في أعين الناس كاسدا، ولكنه كان عند الله رفيع المنزلة عظيما بتقواه. نلقاكم بإذن الله في الحلقة القادمة مع حكمة جديدة وعبرة جديدة من القرآن الكريم وحياة الصحابة الكرام. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.